اليوم الجمعة 19 سبتمبر 2025، رانا هنا في دوار زغدو تابع البلدية بوهني. هذه القناة تحلية مياه البحر، عندك تسربات تاع القناة هذه اللي فاتوا عليها 9 تاع الولات. نطالبوا الوالي ولاية معسكر فؤاد عايسي والمدير وحدة الجزائرية للمياه، مدير الموارد المائية، باش يصلحوا لنا هذه القناة. كنا من دوار جبور ولينا المناصرية، واليوم رانا في زبدو بلدية بوهني. اليوم الجمعة.